مساء النور ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. غادي نتقاسم معكم واحد المعلومة، وبالخصوص الاخوات اللي ما عندهمش دراية على كاوكاو. يعني كاوكاو كيفاش تعرفوا النوعية المزيانه مع النوعية اللي كتكون خايبة. انا اليوم طحت في واحد الموقف ويعني فقلت نشارك معكم هذه الفكرة هذه. كاينين الاخوات اللي ما عندهمش دراية. Alors هنا عندي كاوكاو، هذه النوعية اللي كنخدم بها les commandes للناس، وكانت بقات ليا غير هذه الكمية فقط واللي هي كيلو، يعني كيلو فقط هو اللي بقى لي. انا déjà شاركت معكم يعني des commandes بزاف اللي خرجت الحمد لله ديال البريوات، وما بقى ليش كاوكاو باش نخدم هذا الكيلو فقط اللي بقى لي. جاتني واحد la commande شوية مزروبه فيها بريوات وغادا نحتاج كاوكاو بزايد، فرغبت واحد السيدة قلت الله يجازيك بخير تسخري ليا واخا تجيبي لي يعني غير كيلو نقضي به على ما نرجع مازال نتقدى الكمية اللي غادا نحتاج. ومع الاسف كنكتشف بان هذا الكيلو اللي جابت ليا طايل وقديم والنوعيه ديالو خايبة. فبما انني طحت في هذا الموقف فقلت نشارك معكم هذه الفكرة، وبالخصوص الاخوات اللي ما عندهمش دراية، فنتمنى نكون اليوم عطيتكم هذه الافادة هذه. هاد كاوكاو هذا اللي جابت ليا يعني كما قلت لكم راه اكتشفت بانه راه طايل، وغادي نعطيكم الدليل وكيفاش تعرفوا كاوكاو طايل والنوعيه ديالو خايبة. هنا كنبين لكم بانني راني كنت كنخدم الشباكيه، يعني ما كانش عندي الوقت فاش نخرج، داكشي علاش طلبت من السيدة تسخر ليا، وحتى هي مع الاسف ما عندهاش دراية، فعادي عبر ليها كاوكاو وجابته. لحسن الحظ ان السيد اللي جابته ليا من عنده فكيعرفني، غادي نرجع نبدلو اولا غادي ناخذ بلاصتو سلعه اخرى. هنا كنبين لكم انني يدي كندخلها في هذاك الكاوكاو، ومع الاسف كتشوف واحد الكمية ديال الدقيق عندي في يدي بيضة باينة. هذاك الدقيق كيدل على ان هاد الكاوكاو راه طايل قديم، يعني هو بقوة ما طايل بحال بدا كيرشى وكيطلق واحد الدقيق. Alors الخنشه اللي غادي يكون فيها هاد الكاوكاو هذا، فيعني القاع ديالها كونوا على يقين غادي يكون فيها الدود اعزكم الله، او داك السوس داك البخوش رقيق، فيعني راه طايل، يعني راه النوعية ديالو ما يمكنش لا نتوما تاكلوها ولا تخدموا بها. هنا كنمسح يدي باش نوريكم الفرق ما بين النوعية المزيانه مع النوعية اللي خايبة. Alors هادي غادي تبان لكم يدي ما فيهاش ديك الكمية ديال الدقيق اللي لقينا في الاول. وغادي نزومي لكم الكاميرا هنا، راه كنرجع نمسح يدي مزيان باش نبين لكم الفرق. يعني كندخل يدي في هاد الكاوكاو حتى هوايا، شوفوا يدي ما فيها والو، على عكس هذاك اللي طايل واخا نقيسو غير شوية كتبان لكم واحد الكمية ديال الدقيق، يعني راه باينة ديك الكمية ديال الدقيق في يدي بيضاء يعني بكل وضوح. وكنسوس هذيك الشبكة، شوفوا الدقيق اللي كينزل منه، يعني هذاك راه كاوكاو يعني بحال بدا كيرشا كيتفرتت غير بوحديه. وغنزومي لكم الكاميرا وغادي تشوفوا الفرق، يعني هذوك الحبات اصلا تيبانوا لكم بحال منقطين وفيهم البيوضه، ال qualité ديالو ما زويناش. وغادي تشوفوا يعني الفرق يعني بكل وضوح. كنرجع هنايا مازال نضغط على هذاك الكاوكاو وندخل يدي فيه، فما كايناش هذيك الكمية ديال الدقيق اللي كتشوفوا. وهاد المعلومة انا déjà تقاسمتها معكم فاش درت لكم فيديو على كاوكاو concassé، وقلت لكم كيفاش تعرفوا النوعية ديال الكاوكاو ما يكونش قديم، ما يكونش طايل، حتى في النغمة ديالو ما يكونش يعني فيه واحد le goût خايب. هنا كنزومي لكم باش تشوفوا الفرق ما بين النوعيات، يعني النوعية المزيانه مع النوعية اللي كتكون ناقصه. هنا كنرجع نبين لكم وغادي تشوفوا شوفوا هنا راه حتى يدي يعني تقاست بهذاك الدقيق، يعني فيه الدقيق يعني بواحد الكمية اللي باينة، يعني ماشي نقولوا غير شوية، فباين هذاك الدقيق. يعني الا لقيتو بحال هاد الكاوكاو فما ننصحكمش انكم تشريوه، صافي بعدوا منه. هذه هي النوعية اللي كنخدم بها. شوفوا يعني كيما لكم يعني الحبات ما شاء الله صافيين زوينين ما فيهم حتى شي حاجة، على عكس هذاك الكاوكاو اللي النوعية ديالو خايبة فغادي نزوميه لكم حتى هو، وغادي تشوفوا يعني الحبات ديالو بحال فيهم البيوضه. voilà يعني راه كاين فرق ما بين النوعية الاولى مع هذه. وبالخصوص هاد الفترة اللي الناس كيشريو كاوكاو بزاف هاد العواشر، فيعني ردوا البال لهاد القضية هادي. شوفوا يعني النوعية اللي غادي يعطيكم السيد، شوفوها واش مزيانه. شوفوا هنايا هاد الحبة كيفاش كتبان لكم بيضة ومنقطه، يعني ماشي داك النوعية اللي زوينة. نتمنى نكون عطيتكم افاده، وبالخصوص الاخوات يعني كما قلت لكم اللي ما عندهمش دراية، يعني غير اللي كيعبر لها السيد وكتكون كتم جاية، فلا خصك تعرفي هاد المعلومة هادي. هنا نتوما كنزومي لكم وكنبين لكم بكل وضوح. شوفوا هذيك الحبة كيفاش كتبان لكم، يعني فيها واحد البيوضه ومنقطه. voilà غادي نرجع نزومي لكم وغادي نبين لكم الفرق ما بين كل حبه. شوفوا هنايا الحبة اللي مزيانه اللي هي اللي من التحت، على عكس هذيك اللي النوعية ديالها خايبة، فهي اللي من الفوق وكتبان لكم منقطه وبيضه. شوفوا الفرق. ها نتوما هذيك النوعية اللي زوينة هي اللي من الفوق، هي الحبات ديالها بحال صفر، والنوعيه اللي خايبة هي اللي من التحت. شفتوا على فرق، يعني راه واضح. نتمنى نكون عطيتكم افاده. شكرا لكم، في امان الله، والسلام عليكم.